نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. الحمد لله يختص برحمته من يشاء ويصطفي من خلقه ما يريد، لا معقب لحكمه ولا راد لقضائه، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. سبحانه جعل في تقلب الأيام عظة للمؤمنين وفي تعاقبها عبرة للمتكرين، والصلاة والسلام على سيد الشاكرين وإمام الموحدين، قام بحق ربه حتى أتاه اليقين، عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أفضل صلاة وأتم تسليم. ثم أما بعد، عباد الله اتقوا الله، فإن في تقواه سعادة للعباد، وهي خير ما يتزود به ليوم المعاد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المسلمون، تتوالى الليالي والأيام وتتعاقب السنون والأعوام، ولا تكاد تنتهي مواسم طاعات حتى تعقبها أخرى، ولا تنقضي فرص خير حتى تطل علينا غيرها. وها نحن يا عباد الله على موعد مع توديع عام هجري كان ختامه شهرا محرما، تخللت أيامه فريضة عظيمة وشعيرة جليلة، إنها فريضة الحج، كما نستقبل عاما هجريا جديدا يفتتحه شهر حرام وهو شهر الله المحرم. وإن شهر الله المحرم شهر عظيم مبارك، وهو أول شهور السنة الهجرية وأحد الأشهر الحرم. ففي الصحيحين عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. وقد شرف الله تعالى هذا الشهر من بين سائر الشهور، فسمي بشهر الله المحرم، فأضافه إلى نفسه تشريفا له وإشارة إلى أنه حرمه بنفسه وليس لأحد من الخلق تحليله. ومن فضائل شهر المحرم فضل صيامه، فقد بين رسول الله صلى الله عليه وسلم فضل صيام شهر الله المحرم. ففي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. وعاشوراء هو اليوم العاشر من شهر محرم، ولهذا اليوم مزية عظمى ولصومه فضل كبير قد اختصه الله تعالى به وحث عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهو اليوم الذي نجى الله تعالى فيه موسى من الغرق، كما في حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم المدينة وجدهم يصومون يوما، يعني عاشوراء، فقالوا: هذا يوم عظيم، وهو يوم نجى الله فيه موسى وأغرق آل فرعون. فصام موسى شكرا لله، فقال: أنا أولى بموسى منهم، فصامه وأمر بصيامه. رواه البخاري رحمه الله تعالى. أيها المسلمون، إن سلف هذه الأمة وخلفها المتبعين لا يعرفون عن عاشوراء إلا أنه يوم نصر وتمكين لموسى وقومه وهلاك لفرعون وجنوده، فصامه موسى ونبينا عليهما الصلاة والسلام، ورغبا في
صيامه، ولم يجعلوا منه مناسبة حزن ونياحة أو موعد انتقام وثأر أو لقاء فحش واختلاط وإباحة أو إثارة الشحناء أو إحياء للفتنة وإذكاء للحروب وقدح في الصحابة كما يفعله بعض الضالين المضلين. هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وأهل ذريته وأهل طاعته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وراقبوه في السر والنجوى، واتقوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. ومن السنة لمن أراد صوم عاشوراء أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده، فقد قال الصحابة رضي الله عنهم للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى. فقال صلى الله عليه وسلم: فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع، أي مع العاشر. فلم يأتي العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صوموا يوم عاشوراء وخالفوا اليهود، وصوموا قبله يوما أو بعده يوما. ويقول ابن القيم رحمه الله تعالى: مراتب صومه ثلاث، أكملها أن يصام قبله يوم وبعده يوم، ويلي ذلك أن يصام التاسع والعاشر وعليه أكثر الأحاديث، ويلي ذلك إفراد العاشر وحده بالصوم. عباد الله، أعمارنا هي محط أعمالنا ومقادر آجالنا، وفي تبدل الأيام وتعاقب الأعوام حكمة وعبرة تكمل في أن يقدم الإنسان لنفسه توبة ناصحة ورجعة صادقة يغسل بها ماضي دنياه ويستقبل بها موعد أخرى. قال تعالى: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. هذا وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن وذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.